دكتور بشر، ايش بيه رجلي؟ كل شيء ما بي عيني، كل شيء ما بي، بس بصراحة جاي نسوي له عملية بقلبه غير، لقينا مليان صور، يعني ما معقول هالشكل. اي رجلي يموت علي، يحبني دكتور، هسه تلاقي كل الصور صوري. الله يديم المحبة، ها ولو هي ما تشبهك بس هاي يابا، الله يديم المحبة. هاي شنو؟ شنو؟ هاي كان خاطبها قبلي. يجوز بعده يحبها عادي. اني اعلمك بس تقعد. وعلي ما من تقعد، خنقيه هسه وخلنا نخلص ونروح لهلنا. هاي منو؟ هاي جابها بقلبه. منو؟ هاي صورة الموظفة وياي بالشغل. حلو، يمكن دائما يقول لك هاي اكثر موظفة اكرهها وياك. بالضبط. ايش بالضبط؟ ايش بالضبط؟ طلعتها من نص قلبه. شاي كلش مو حلوة يعني. هاي انت بدون مكياج لو شنو بالضبط؟ هاي مو اني، هاي وحدة ويانا بالمنطقة. إيه كذي بتلعب النفس دكتور، زوجته احلى من عندهم هواي. هم يتزوجون حلوات غير، هذا وضعهم يروح على المو حلوة ويصادقها. هسه تشوفون صورتي جوا، بس دوروا زين. هاي فاشينيستا هاي.